السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة يا رب. اليوم فيديو جديد في القناة ديالي، وكيف ما كتشوفوا أمامكم جوز الهند، الكوكو. اليوم غادي نديرو زيت جوز الهند، غنستخرجوه من هاد المبشور ديال الكوكو. كما تعرفوا جميع أن زيت جوز الهند ضروري ضروري يكون عند كل امرأة في الدار. تيصلح للشعر، كيصلح للبشرة، كيصلح ل ل البشرة الجافة، ال هاكا التشققات ديال الأقدام، ال الشعر كيخليه واعر. اليوم جبت لكم واحد الطريقة كيفاش تستخلصوا هذا الزيت من المبشور ديال جوز الهند بطريقة سهلة وكذلك اقتصادي، يعني تقام عليكم رخص باش غتشريوه. والأهم من هذا أنكم كتصاوبوا شي حاجة بيدكم وكتعرفوا أنها طبيعية وكتستعملوها وانتم عارفين منين جاية. يلا خليكم مع لا فيديو. المهم البنات، كتمشيو عند العطار كتاخدوا نص كيلو ديال الكوكو. هاد نص كيلو ديال الكوكو خاصو يكون ديال الحلوى، يعني يكون نوعية جيدة. تيدير ما بين 15 درهم وهكاك 17 درهم، هذا هو الثمن ديالو. خاصو يكون كما قلت لكم يكون ديال الحلوى، حيت ديال الحلوى هكا تيكون ميدب. انا جبت نص كيلو وغنوريكم كيفاش غنديرو ليه. البنات، ديروا الكوك عندكم في شي اناء بحال هكا وتوجدوا ليه واحد القدر ديال الماء المغلي. مهم قد الكوك قد الماء، يكون الماء غليان فريمون غليان، وغنبداو نخويو على الكوك ديالنا حتى يتغطى بالماء. فوالا البنات، ها هو راني غطيته بالماء بحال هاد القياس هذا، يكون الماء غليان صافي، ونخليوه جانبا حتى وكان يبرد. بعد البنات ملي كتخليوه حتى كيبرد تماما ساعة ولا اكثر، كتجيبوا هذا الخلاط تاع المولينكس وكتبداو طحنوه، كتهزوه ما بين الماء وجوز الهند باش يطحن ليكم. سينون جاكم ثقيل بزاف وهذا، زيدوه الماء ماشي مشكل، زيدوه الماء معدني، ما تزيدوش من روبيني، زيدوا شويه د الماء معدني صافي. ونبدا نطحن نطحن ونحط تنسالي كميه كامله وصافي. نبقى على هاد القياس تنسالي الكمية كاملة. شو كي تيولي القوام ديالو من تيتطحن، حنا بغيناه يتطحن مزيان صافي. غندوزو دابا نكملو كاع هاد الكمية ونتلاقاو من بعد. المهم البنات، ساليت الكمية اللي عندي، شتيها شحال دارت ليا. غادي ناخدو شي طاوة كبيرة اللي تخليوه فيها باش تدخلوه للثلاجة. غادي نحتاجو واحد زيف حياتي اللي تصبنوه مزيان بالماء سخون من قبل وخليوه ينشف. ديروه في الماء طايب في الماء سخون وينشف. وديك الصفايه الا عاوتاني بقات لينا شي حاجه راه تصفى لينا في الصفايه صافي. ونبدا هكا كندير نهز ونبدا كنعصر بالزيف، يعني كما ذكرت الزيف عقموه مزيان، خصو يكون معقم البنات. وغنستمر تنسالي كاع الكميه اللي عندي، حيت انا راه غيخرج ليا هنا الحليب وغيخرج ليا الزيت. انا بغيت الحليب والزيت ديالو. المهم البنات، بقيت تنعصر فيه مزيان، عصرو فيه مزيان باش تستافدوا منه. وانا ساليت الكميه اللي عندي هي هذه. وهذاك الكوكو راه اللي بقى ليا راه ناشف، ومازال هذاك غنوريكم اش غنديروا ليه، حتى حاجه ما غنضيعو، كلشي غنستعملوه. المهم هنا هانتوما كتشوفوا صافي. دابا الان غادي نغطيه ليه وغادي نديرو في الثلاجه ليله كامله ولا 24 ساعه حتى الغدا. وعاد غنوريكم اشنو غادي ندير له. وبالنسبه لهداك الكوك اللي شاط لينا هذاك، غادي نشروه في شي بلاطو حتى الغدا ونشفوه في الفران. المهم البنات، دازت الغد ليه دابايا غنوريكم الطبقه اللي تكونت الفوق. حنا اللي بينا بها عندنا بها الغرض هي هذه الطبقه اللي تكونت لينا الفوق. غادي نحتاجو شي سباتولا كتكون ديال الميكا، ونحتاجو هذاك حتى هو اللي عاود عقمناه مزيان. غنعاودو نديرو غير باش تقطر لينا فيه هاد الطبقه اللي غنهزو، حيت الطبقه هي اللي عندنا بها الغرض.
شوفوا راه كتهرس، ها نتوما شتي كي دايره. دابا راه هاد الطبقه هادي راها كريم ديال الكوكو، هذا هو كريم ديال الكوكو، يعني فيه مخلط ما بين الحليب والزيت. هذا كريم رائع بالنسبه اللي بغى يخليه بحال هكا، يخليه هذا راه كريم. صافي البنات نستمر بحال هكا تنزول كاع ديك الطبقه اللي كاينه من الفوق، نصفيها مزيان وغادي ندوز باش نديرو فواحد المقله ولا فواحد الكاسرونه ولا اي مقله من الاحسن اللي غادي نصاوبو فيها هاد الزيت. صافي نبقاو نهزو بشويه بشويه. المهم البنات هذا ساليت هذيك الكميه كامله. شوفوا تما راه بقى لي غير الحليب ديال الكوكو، غير الحليب الكوك اللي ما فيش الدهنيات، خالي من الدهنيات. غادي نستعملوا داك الحليب بالنسبه اللي دايرين الحميه الغذائيه، وبالنسبه اللي دايرين الريجيم يحتاجوا هذاك الحليب هكا يطيبوا به لي كيك، يطيبوا به هكا دي بسكوت ديال الريجيم. زوين بزاف، تخليوه في الثلاجه. ودابا ندوزو نصاوبو الزيت. كما كتشوفوا عزلت هذيك الطبقه، انا درتها في المقله وشعلت عليها نار متوسطه، ما تكونش مجهده بزاف العافيه. وتشوفوا راه بدا تيذوب. دابا الان غنخليوه نعطيو الخاطر حتى كان يبدا يتكون لينا الزيت. ومره مره هكا بقاو تحركوا، ما تنساوش ما تغفلوش عليه، تمشيو تخليو مره مره، بقاو تحركوا بحال هكا. تحركوا راه غيبدا يبان لكم الزيت ويبدا يتبخر هذاك الحليب. ها هو اخيرا ها هو بدا تيبان الزيت، غادي يتبخر كاع هادشي الابيض. وكيبقى لينا الزويته اللي عندنا بها الغرض. صراحه انا ما كتخطانيش وديما كنت نشريها، ولكن دابا صافي وليت كن نصاوبها. صراحه يلاه عرفت هاد القضيه، ودابا ديما غنبقى نصاوبها، ما عمرني غنبقى نشريها مازال. لانني عارفه انني مصاوباها بيدي، وعارفه انها غتكون طبيعيه 100%. صافي ودابا غادي نخليه مازال حتى المازال عاوتاني تيحيد كاع هاد البيض يولي لي الزيت. هانتوما البنات صافي تبخر ليا كلشي، بقاو ليا دوك الحبيبات غادي نصفيهم. صافي راه تبخر ليا وبقات لي الزويته. غادي نكون وجدت ديجا قرعه اللي عقمتها، وجدت نيت كان عندي فيها حتى هي الكوكو. وغادي نصفي فيها هاد الزويته هادي. عرفتي الله على ريحه، عادي ما نعاودش ليكم، عرفتي ديك ريحه الكوكو غزاله فنه. وصافي البنات نبقى نصفي بشويه بشويه، ونخليه جانبا حتى تيبرد تيجمد، حيت هو تيجمد ويبرد ليا، ونتلاقاو من بعد. نبقى هكا نعصر في هذوك الحبيبات بشويه بشويه. واخيرا البنات هزيت جوز الهند طبيعي ونقي كيف ما مكتوب، هذه كنت شريته بحال هكا. وبصح دابا نقول لكم طبيعي ونقي، متاكده منه 100%. ها هو وجد، شتو كيفاش جمد. صافي دابا يا يمكن لكم تحتفظوا به على برا، انا حاطاه غير على برا، يمكن لكم ديروه في الثلاجه اللي حبيتو. انتم تشوفوا ديك لا كونسونطراسيون ديالو، عرفتي مي دم تبارك الله، مي دم بزاف. غتشوفوا الزيت غير شي شويه هكا في صبعي، وبغيت نوريكم هكا في اليد ديالي باش تشوفوا شحال كيطلق ديال اليدام، يعني غير شويه منه يقضي لكم. عرفتي الريحه يا البنات، ما نعاودش لكم على الريحه اللي فيه شحال غزاله فن فن. راه زوين للشعر، واعر للشعر، غزال تيخلي واحد لا بغيونس في الشعر فن. ديروه مع الوصفات لشعركم، ولا كاع ما درتو حتى شي وصفه، ديروه واحد الساعه ولا ساعه في شعركم قبل ما تدخلوا للدوش، وتشوفوا الفرق كيفاش كيبان. وزوين البشره، وزوين هكا بحال هكا ديروه في هكا لي ليفغ ديالكم، والتشققات الاقدام. لابو اللي تتكون ناشفه تيضغطني مزيان الصراحه، غزال غزال غزال. وهكا كتكونوا متاكدين انكم صوبتوا شي حاجه بيديكم اللي عارفينها نقيه. 15 درهم ما دات ما جابت، غتخرج لكم شحال من حاجه. غتخرج لكم زيت الكوكو، غتخرج لكم هذاك الكوكو اللي كتشوفوا تما راه ما غاديش يضيع. نشفوه ديروه في بلاطو ليله كامله، الغد ليه شدوه وديروه ديروه هكا في الفران، حمروه شي شويه غير شي شويه هكا،
حتى تيكرمل شي شويه وطحنوه وتيولي لكم دقيق جوز الهند. هاد الدقيق جوز الهند زوين للناس اللي متبعه الريجيم، كيصلح بزاف للناس اللي متبعه الريجيم، يصاوبوا به الخبز ديالهم، يصاوبوا به لي كيك، يصاوبوا به لي بسكوت، زوين بزاف. هانتوما كتشوفوا داكشي اللي صفيت من المقله راه تا هو ميدم، وهداك تا هو راه ما غنضيعوش. غنديرو كوماج مع هداك التخت ديال القهوه، غنديرو كوماج. دابا ملي ندخل ندوش غادي ندير واحد الكوماج نخليوها اخر حاجه باش يبقى لي لابو ديالي بيان ادغاتي. يلا نوضو حيدو العكز ونصاوبوه هكا في الدار ساهل، ما ياخدش من وقتكم كتير، غير هي عرفوا تختاروا. سيروا على العطار ديالكم اللي يعطيكم جوز الهند الماركه المزيانه ديال الحلوه اللي تيكون يدم. هذا كله يخرج لكم الزيت بزاف، يخرج لكم زعما الزيت بكميه كثيره. هانتوما شوفوا هذا راه كامل راه حليب جوز الهند 0% ما فيش كاع الدهنيات نهائيا. الوغ هذا علاش غادي خليته انايا. يمكن لكم تحتفظوا به كيف ما يمكن لكم، لا انا احتفظت به، بغيت نصاوب به هكا لي بانكيك هكا داكشي اللي دوك الوجبات الصحيه اللي ما تبغيوش ديروا فيها الدهنيات وهكا والسكريات، هذا يصلح لكم صافي، حتى حاجه ما تضيع لكم، كونوا هانين. وهذا البنات راه ما بقاتش فيه غير الدهون، اما راه باقا فيه الريحه، يعني تقدروا ديروه في الفريكو وتبداو ديروه هكا فوق، تزوقوا به لي كيك ولا هكا حليوات درتوهم هكا بغيتو تزوقوهم من الفوق، راه يمكن لكم تزوقوهم وعاوتاني ديروا لهم كيف ما قلت لكم. ولا ما بغيتوش تحتفظوا بهم نتوما حرين. كثرت عليكم الهضره ياك، سمحوا لي بزاف بزاف. المهم تنتمنى لا فيديو ديالي تعجبكم، تكونوا استفدتوا منها ولو شويه. وما تنساونيش بالدعم ديالكم، التشجيعات ديالكم، لي لايك، لي كومونتير الزوينين ديالكم. كنضرب لكم موعد في لا فيديو الجايه مع فكره جديده ان شاء الله، وكنقول لكم بسلامه.